بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا ممكن يكون البعض من حضراتكم متابع البوست اللي انا كنت نزلته من شهر تقريبا او اكتر عن الموتور اللي اشتريته علشان اعمل منشار طاوله. كنت اشتريت موتور 3 حصان ورحت مخرطه وعملت العمود اللي ماسك الصينيه دي وعلى كرسيين بلي، طبعا حطه على كرسيين بلي، وكان فاضل الرفعه دي، وكنت وعدت حضراتكم ان احنا نشوف الرفعه دي. الحمد لله انا رحت مصنع، هو طبعا مصنع معدات تقيله بس ربنا سهل ووافق انه يعمل لي حاجه بسيطه زي كده. شرحت له الفكره ونفذها الحمد لله بمنتهى الاتقان. فانا دلوقتي هعمل تيست، بس انا طبعا حاطط الرفعه بتاعت الصينيه دي على الارض لان ده اول تيست هجربه مع حضراتكم ونشوف ان شاء الله. طبعا ما اقدرش احطه على ترابيزه لان برضك لسه ان شاء الله يعني ما اضمنش، ان شاء الله يطلع سليم باذن الله تعالى ومفيش اي مشكله، بس طبعا ما اضمنش التيست الاولاني، فانا حاطه على الارض وهنشوف مع بعض تيست وبعد كده هنحلله واحده واحده ونشوف اجزائه باذن الله. واللي عايز يعمله او عايز اي اسئله يسالني ان شاء الله هجاوبه. يا ريت الاسئله تبقى في العمليه الفنيه، بلاش كل حاجه البليه بكام والعمود بكام، لان الاسئله دي سهل جدا ممكن الواحد يحصل على اجابتها من اي حد، لكن خلينا في العمليه الفنيه. يعني اللي عايز يسال عن التقنيه بتاعه عمله. هنشوف بقى تحليل للاجزاء بتاعه الرفعه دي واحده واحده. الاول هنعمل تيست عليه ان شاء الله وهو على الارض كده، لان زي ما قلت ما اقدرش اعمل له تيست وهو على ترابيزه او اي حاجه عاليه. ده اول تيست ان شاء الله هنعمله مع بعض، وبعد كده بقى احطه على ترابيزه ولا حاجه عاليه ونحلله ونشوف اجزائه باذن الله.